أعزائي المشاهدين، أهلا وسهلا ومرحبا بكم في لقاء متجدد مع نجوم شعر العرضة الجنوبية. ضيفنا في هذه الحلقة نجم من نجوم شعر العرضة الجنوبية، هو الشاعر علي بن مسفر الشمراني. تميز في طرحه في ساحات العرضة الجنوبية، فاستحق أن يلقب بشاعر شمران. له حضوره المتميز، له ثقافته المتميزة، لذا كان ضيفا علينا في هذه الحلقة. أعزائي المشاهدين، باسمي وباسمكم نرحب بشاعر شمران علي بن مسفر الشمراني. حياك أبو فيصل. الله يبقيك ويسلمك، وأنا شاكر لك كل هذه الاستضافة وعلى هذا الطرح الجميل منك يا أبو بكر. أبو فيصل، نبارك لك بحصولك على الدكتوراه. الله يبارك فيك مقدما. وأنا طبعا دكتوراه أنا نهيت مرحلة الدراسة المنهجية ولله الحمد بتفوق، ومناقشتي خلال الأشهر القريبة إن شاء الله، يعني خلال السنة هذه إن شاء الله تكون مناقشة الرسالة، إن شاء الله تكون أول المدعوين في إن شاء الله المناقشة، لكن كدراسة منهجية انتهيت منها ولله الحمد. بعد حصولك على الدكتوراه ممكن تواصل أنت والله سيرتك في العرضة الجنوبية؟ والله شوف، الشاعر أيا كان، سواء شاعر عرضة أو شاعر قلطة أو نظم أو أيا كان، فهو طبعا الشعر لا يترك. ممكن ارتباطات الأعمال هي اللي تجبر الشخص على ترك المجال، لكن أنا شاعر سواء حضرت أو ما حضرت في مناسبة يعني. نعم، لكن بالنسبة لشعر العرضة الجنوبية، هل يتناسب مع وضعك الاجتماعي كدكتور؟ خصوصا بعض المحاورات يكون فيها مهاترات، في بعض المحاورات يكون فيها شد، يكون والله يا أخي إذا كان التراث عيب فلا يتناسب أن يكون دكتور وفي التراث، لكن إذا كان التراث احنا نعتز فيه جميعا فأبد يعني اللي يشاهده الكبير والصغير والمثقف والغير مثقف، فأنا أتشرف أني أكون شاعر نخبة. بالفصحى؟ لا، شاعر نخبة ما أنا أقول بالفصحى، أنا أقول شاعر نخبة بأني أمثل جيل مثقفين. يعني ممكن أنك تطرح شعر العرضة من خلال الفصيح؟ ممكن تجربة تكون هذه تجربة مطروحة؟ تجربة ممكن يعني أدخل في تجربة مع نفسي أولا، مع في المجال هذا في شعر العرضة بحكم الخبرة وبحكم الحضور، يعني هذه في علم الغيب. أبو فيصل، كيف ترى مستوى شعر العرضة في الوقت الراهن؟ والله يا أخي شعر العرضة هو طبعا حكاية أني أحدث شعر العرضة أو أني أعول بشعر العرضة فلا أصبح تراث. هو تراث أصلا، نحن نمارس أو نعتني أو نقدم أو ننظم شعر العرضة من أجل المحافظة على تراث آباء وأجداد، فطبعا هو توارثناه يعني شعر العرضة. لكن مستوى شعر العرضة أنا طبعا ما أقدر أحكم عليه، يعني شعر العرضة اللي يحكم عليه المتلقي. يعني ممكن أقول لك شعر العرضة الآن أصبح فيه شعراء مثقفين يناقشون القضايا أو الطرح بأسلوب راقي، يعني هذه أصبحت، يعني كان أول ممكن تجد الشاعر ابن بيئته، يعني كان محصور في بيئة، لكن الآن أصبح الشاعر يعني مطلع مثقف، يعرف حضارات